جبت لكم البنات الوصفه اللي غادي تقضي لكم على هذا الفيروس اللي منتشر هاد الايام. كاع الناس اللي عندهم الاعراض ديال الفيروس، اللي عندهم الكحه، اللي عندهم العطاس، اللي عندهم الم في الراس، فعليهم بهاد الشوربه، راه مجربه وناجحه من اول استعمال. كنتمنى انكم تنشروا هاد الوصفه لكاع الناس اللي كتعرفوهم مرض، وكاع الناس اللي عندهم هاد الاعراض ديال هاد الفيروس. عافانا الله وعافاكم. كنتمنى لكم دوام الصحه والعافيه. اهلا وسهلا خوتي وخواتاتي، لاباس عليكم؟ بخير احوالكم وصحيحتكم؟ كنتمنىكم يا ربي تكونوا بالف خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. كيف درتوا مع هذه الفتره هذه؟ الله يجعل مولانا يرفع علينا هذا الوباء ونكونوا باحسن حال. تخلطت عندنا القضيه، ما بقى عرفنا واش هذا الشيء برد ولا رواح ولا كحبه ولا المهم كل شيء اللي دويتي معاه كتلقاه كيشكي، اما بالراس اما بالرواح اما بعدا مضرينو. ما والله ما باقي عرفنا واش فيروس عادي ولا شي حاجه اخرى. المهم اليوم بغيت نشارك معكم هذه الوصفه اللي انا كنحلف لكم بالله البنات الا وصفه رائعه وكتبان من اول استعمال، ولكن باش تكوني بخير وعلى خير احسن حاجه هي ديريها 3 المرات متابعه باش كتقاومي الكحبه، الالم الراس، هذا داك الضيق ديال التنفس اللي هاد الايام كلشي عنده. يعني كاع دوك الاعراض اللي في بالي وفي بالكم عرفتوهم، يعني اعراض ديال الفيروسات وديال هذا الفيروس. الله يحفظنا من شره ويحفظ المؤمنين اجمعين. فهاد الوصفه البنات ساهله، ما تبخلوش على راسكم. كاع اللي حسات براسها كتكحب او اللي حسات براسها عندها ضارينها او لا راسها كيضرها او لا لوكور ديالها ماشي عادي، ما عرفت واش برد او لا الشمس او لا فيروس او لا اشنو، المهم تنوض تاكي ودير تدير يعني هذا، فتنوض ترفع المناعه ديالها وتطاكي اي حاجه بتعرض لها صحتها قبل ما يولي الانسان الله يحفظ في مضاعفات كبيره. فهاد الوصفه راه ناجحه واي واحد جربها الا كيلقى عليها راحته من اول استعمال. كيف كتشوفوا البنات المكونات كيف كتشوفوا بسيطه. غادي نحتاجوا لجوج بصيلات كيف كتشوفوا قشرتهم، وغادي نحتاجوا الخمسه ديال الحبات ديال القرنفل راه هما، والخمسه ديال الحبات ديال الباديان. الباديان البنات راه معروف كيف كتشوفوا، راه كيتباع عند العطار. قولي ليه الباديان راه يعطي لك. ديروا 5 ديال الحبات و5 الحبات ديال القرنفل. والطريقه غادي نوريها لكم. كنديروا طويوه كيف كتشوفوا، كنديروا فيها يعني ديري فيها تقريبا نصف لتر ديال الماء كيف دايره انا. وغادي ناخذوا هاد البصله هذه غادي نقطعوها وغادي نضيف ليها الباديان والقرنفل. وهانتوما معايا كيف كتشوفوا البنات كنشد البصله هي هذه هكا، نقسموها على 4 هكذا، نديرها في وسط الماء. والبصله الثانيه كذلك على 4 البنات. ثم كنضيفوا الحبات ديال القرنفل، 5 البنات ديال الحبات القرنفل، وكنضيفوا 5 ديال الحبات ديال الباديان. البنات هاد الشوربه هذه اللي بغيت نشارك معكم فيها راه ما فيها حتى شي حاجه من التوابل، هكذا كتدار. غادي نخليها تطبخ مزيان وتنحس بالبصله طبخات مزيان والقرنفل والباديان طبخوا مزيان. عاد غادي نتلاقى بكم بدون توابل، ما كاين لا ملحه لا بزار لا حتى شي حاجه. هكذا غادي تخاد لانها يعني شوربه علاجيه، يعني غادي تبغي تعالجي بها الكحبه وتعالجي بها الصدر وضيق التنفس والم العظام. يعني غادي تشوفوا الفوائد ديالها، غادي تحارب هاد الفيروسات كلهم. يا ربي يرفع علينا هاد الشيء وهاد الشيء اللي نقول لكم والله يدوم علينا صحتنا ونعمه الصحه والعافيه، راه ما كاينش ما احسن منها. بقاو معايا حتى للاخير البنات. كيف كتشوفوا دابا راه بردات البصله، غادي نحيد هاد الباديان هادو، هاد الحبيبات ديال الباديان غادي نحيدهم، وغادي نحيد الحبيبات ديال القرنفل، وغادي نخلي غير البصله والماء. راه تلقوا الفوائد ديال القرنفل وديال الباديان تلقوا مزيان ملي يطبخوا، والبصله حتى هي راه طابت. دابا غادي نحيدهم كيف كتشوفوا. صافي البنات غادي نحيد كيف قلت لكم، ها هما كنديرهم هنا الباديان اي طريف غادي نحيدوه، ونحيد حتى
القرنفل، عرفتي ريحته عاطيه زوينه. ها هو القرنفل حتى هو عطا. وهاد الحسوه او الشوربه البنات راه كتخاد بدون توابل. نحيدهم البنات هكذا. البنات درت مولينكس ودرت الشبكه باش ما تدوز ليا حتى فتيته من هذاك من هادوك اللي بقاو. داك الباديان حيت نقيت ولكن بقات شي حاجه لداخل. صافي هاد الشبكه البنات كيف كتشوفوا هاني طحنتها في مولينكس بطبيعه الحال بعد ما حيدت القرنفل وحيدت الباديان. دابا غنردها تغلى واحد شويه، واحد 5 دقائق ونتلاقاو. البنات هذه هي الشوربه ديالنا بعد ما طحناها وبعد ما حيدنا منها القرنفل وحيدنا منها الباديان. كنتمنى يا ربي تنشروها، وكاع اللي كتعرفوه مريض بهذا الفيروس ديال هاد الايام، اللي عنده الكحه، اللي عنده عظامه منبرشين، اللي كيعطس، يعني جميع الاعراض ديال الفيروس، كنتمنى انكم تنشروها على اوسع نطاق، لان الدال على فعل الخير كفاعليه. وكنتمنى ان هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، وكنتمنى ليا ولكم الشفاء العاجل يا رب العالمين. وللتذكير ما ديروا فيها لا ملح لا توابل لا والو، هكذا كتخدى البنات باش كتعطي المفعول ديالها. والطريقه ديال الاستعمال ديالها غتاخذوا زليفه على الصباح تكون دافيه، وزليفه قبل ما تنعسوا في الليل. السلام عليكم.